السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير، صحة لاباس؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ اموركم مزيانه؟ شحال ما شفتوني خارجه كنتمشى وكنتجمع، شوية بشوية كنرجعوا الروتين ديالنا. انا عرفت بقيت غارقة في داك الروتين ديال رمضان، والله الا بقيت غارقة فيه. ما سخيتش به. كتعرفوا كيكون واحد السلام في الروح، واحد سبحان الله، والله ما سخيت به. mais الحمد لله حنا ماشيين شوية بشوية كنرجعوا الروتين ديالنا. رجعنا الروتين ديال الجمعة، ال shopping ديال الجمعة اللي ماشى نتقدى شوية شي حاجة، باش نتقدى شي حاجة اللي ناقصاني، وهي هذيك دويره même temps نتمشى نشوف شوية الهواء. الايامات كاملة غير الطوموبيل، غنبقى نتمشى شوية وتبقى معايا الحال دائما. يلا بينا غنمشيو ندورو Dollarama، région فين مشيت غنديكم معايا. الجو ديال كندا هاد الايامات عبارة عن ساعة الشمس ساعة شتا، ساعة الشمس ساعة شتا. كتخرج في الشميشه كتحمر، تمشي تخرج يلا تشبر الطريق تبدا خارجه الشتا، هيدا ساعة شمس ساعة شتا، ونبقى ترى في تخرج وتبقى في الدار. والله العظيم شوفوا الجو، اهم حاجة ما كاينش البرد، واخا كيكون الشتا وكيكون زعما شتا ولا الصهد ولا هذا شتا ولا ما كاينش الشتا، ما كاينش البرد، الجو حليلو. تلبس هيدايا غير شي جاكيطه خفيفة وتخرج. لا الجو غزال. وطبعا معروفة كندا بما انها الربيع والصيف بيجي الاصلاحات على طول الصيف، لان الثلج كيجي كيرزي البنية التحتية الصيف كله، rue barrée rue barrée، طريق منحرف منحرف فيما مشيتي. ها انتما دابا النص كيدوز النص كيكمل، النص كيدوز النص كيكمل. هاد العام سبحان الله ما طاحش حالنا الثلج بزاف، كان جا quand même مخفف مزيان بعدا quand même، ماشي بحال العوام دازو الثلوجات. اول حاجة غادي نبدا بها هي Tigre Géant، راه هو عاد كنبدا راجعه ل Dollarama وداكشي، لان Tigre Géant هي الاخريات، ما بغيتش ندخل هنا اللولي ونجيب مقارج مشى بالثقل. راه كنمشي Tigre Géant، راه هو الاول. في ال sac ديالي كاين هاد الكورتات، كورتة عاملينهم ب 20 دولار 19.98. هانتوما كيفاش كيجيو فيهم هذا الشكل هذا حليل فنيون، فيهم هاد la couleur هادي، هاد la couleur هادي هادي. هنا عاملين 4 الشيتات ب 2.99 2.97. ملي كيبدا يدخل الربيع هانتوما الشوالي هذا ديالها ب 25 دولار. Tigre Géant فيها حتى الحوايج، واقيلا عمرني ما كنصورش الحوايج بزاف. هاد الجين مزيونه 30 دولار، حلوة. شوف كتجي مقطعه هيدا بالنسبة للبنات اللي بلا حجاب ولا تلبسوها مع الكسيوات ولا الفليضات كيجيو فنين. علاش ما عمرني شاركت معكم الحوايج ديال Tigre Géant؟ الصراحة ماشي شي حاجة، c'est pas زعما شي حاجة ما كتعجبنيش ما كنشاركهاش، c'est pas mon style. شوف هاد الشنيكله فهمت، بحال دابا هادي التشنيكله لبسها في الدار OK ça passe حلوة، ولا هنا حتى شلوس عريضة. اما الحويجات زعما ما كاينش شي حاجة. شوفوا هادي سبرديله على شكل صابو، هادي حلوة البنيتات هدايا ديال 16 عام. ما عرفت ما كاينش شي large، شوا كاين جينات هيدا وداكشي. التقيشرات 10 ديال les paires مزيونين ب 8 دولار. ها هي. شو هادو les débardeurs عاملين لهم الثمن، الا بغيتي واحد ب 4 دولار، الا بغيتي 3 ب 10 دولار. مزيونين صراحة. عندهم حتى الحوايج البحر، les bikinis، les maillots، الحوايج ديال ال sport، دوك السيوات ديال ال sport زعما. شو هاد التيشيرت ديال الرجال ب 8 دولار حلوين. شو هذا ال waterproof ديال ال matelas ديال الكرتون تاع وليداتكم كبار مثلا كيعملوا pipi ولا شي حاجة كتبقى تزولو غير هذا، عاملو 15 دولار. كاين queen، كاين هذا double les places. خديت la sauce هادي. صراحة ما خاصنيش بزاف د الحاجات، انايا خصني شي حاجات معروفين اللي جيت موراهم. واش كيعجبوك Tigre Géant؟ اما كيكون عندهم بحال هادو، عندهم les donuts هدايا، عندهم هاد زعما هادشي ديال ال goûter وداكشي. انسان حتى الا ما الانسان حتى الا ما عندوش ولا جا شي دات مزروب ولا détergent، ويلي ويلي détergent كاين في اي موضع. شفتو حلوين زعما، حتى المذاق كيكون مزيون. les croissants هانتوما، ها les muffins وداكشي. ديت الخس، مطيشه و concombre. كنقلب على داك muffin anglais، واقيلا ما عندهمش. ها هو لقيت. ديت بيتزا. ديك المرة كنت شريت هاد الفريت بلا ما هزيت، انا كناخذ ديما، هزيتها ديما لاحظت شنو فيها. alors انا normalement كناخذ هادي اللي كتكون غليطه، alors في الاخر ديت هادي الصغيرة ولصقت فنه ديك الصغيرة بحال ديال ماكدونالد، فنه كتحمق المذاق، فن رقيقه رقيقه رقيقه. مرة ان شاء الله نمشي نبدا نوريها لكم. عجبوك باش كيعجبوك بعدا راه كلشي واجد، عاشري وختي في الفران، الله يستر وصافي. انا صراحة هادشي ما كنشريش en plus pas حلال، واخا يكون فيه غير الخضرة وداكشي قليل، فاش كنشري شي حاجة واجدة قليل بزاف. هانتوما les rouleaux بال crevettes، والله الا بخير كلشي واجد. هانتوما شوفوا هذا الصلف بالليمون و ال citron والابزار، كيجي مذاق ديالو مزيون. حتى هذا اللي مذاق ديالو مزيون، ولكن انا je préfère داكشي اللي كيجي نعرفو انا في الدار احسن ما نشري داكشي طايب واجد. خليني نقول كي يكون الانسان عنده شي حاجة، شي خرجه، شي. كاين هاد المخدات شوف شحال حلوين، 15 دولار. كاين بزاف ديال الاشكال، كاين هاد الشكل هذا، كاين هاد الشكل هذا، كاين في ال gris، كاين في موطار. ها هي 15 دولار. هانتوما ندوله ديال البحر ديال الشميشه 20 دولار. كاين هذا، شوفوا هذه كتعلق بحال هيدا، اللي عنده la cour كبيرة 40 دولار، فنين. و la déco طبعا بحال دائما. شوفوا كاينين هادو ثلاثة ب 15 دولار، ثلاثة كتجي وحده صغيرة و moyenne وكبيره. هاد المخدات، هاد الكورتشات د العواو الصغارين عاملينو 34، كورتشات الناموسيه. شوف كاين هذا ديال إلزا مخلطه، ميني ماوس إلزا وداكشي، وكاين هادي حتى هي ديال الخلطة. كاين هادو صغارين ديال سبايدر مان وديال هاد كابي. شو هاد البلاطو شحال حليلو حليلو، 15 دولار. كاين طابيات 12 دولار، طابيات طوالين. واخا انا شحال ما جيت ما كاينش زعما، ما كاينش الجديد بزاف. الجديد جابوا هاد الحروف بالالوان، كاين L، كاين G، كاين K، كاين D، كاين M. وهاد les paniers هادو لا كانوا، وجابوا هاد les paniers هادو جدادين، هادو كيعملوا 3 دولار. شوفوا كاين بالبلاستيك، كاين هاد la couleur هادي هادي وهادي، كاين ماشي من الكبارين حتى الصغارين. كاين الصغيرة هادي، كاين le moyen هادي، وكاين الكبيرة هادي، الكبيرة ب 5 دولار je pense. شوف بحال دابا هادي الصغيرة ب 3، ال moyen ب 4، ب 4، والكبيرة ب 5 دولار، فنين. وكاين هادو بحال داك الشكل ديال الحصير، مزيونين حلوين. صافي à part ça ما كاينش جديد حقيقة، داكشي اللي كان هو باقي. كاين هاد الطابلو حليلو مزيون. شفنا واش كاين شي جديد. هادي كنت déjà وريتها لكم، هادي ديال الحمام كنت في الحوايج موسخين حلوة، عامله 50 دولار، abusé حقيقة. صافي هادشي كله كنت وريته لكم، ما كاينش شي جديد. شو ال tapis في ال noir. كاين هاد السليلم بحال هذا، دابا باقي لا عمرني ما شفتو. هاد الطويلة هادي تاهي وقيله جديدة، عمرها ما كانت كنظن، عاملين لنا 60 دولار. table basse، table café. صافي وهنايا الشميعات داك الشي اللي معروف. كاين هاد الشوالي كيبانو صحيحين فنين، عاملين لهم 30 دولار. كتعرفوا دابا صافي كيخرج هنايا كلشي كيبدا يخرج، ماشي les parcs كيطلع لهم بالكون في la cour، فنين 30 دولار. كاين حتى هادو ب 40 دولار. كاين هاد الحصيرات عاملين لهم 12 دولار. كاين هاد الكراسة هادو هما اللي كيجيو عندهم هادي ديالهم تحط كافي التليفون. كاين هاد الطبيله هادي انا كنت شريت من عندهم شحال هادي، ملي يلاه جيت شريت من عندهم داك اللي الطبيلات اللي كنجلس بهم في البالكون. والله الا باقيين عندي لدابا، كون شريتهم بشي 70 دولار، جوج كراسة وطابله، ولا شي 35 ولا ما عقل. كان باقي داكشي رخيص. هادوك والله الا كنت شريتهم او باقيين صحاحين دابا، كيبقاو في الباك وعندي في الشتوى دابا شي 5 سنين. شوفوا هادو كيفاش كيجيو غلاطين زعما confortable. كاين هاد style هذا الطويلة بوحديتها في الكحل عاملين لنا 28 دولار. هادو الكراسة اما الطابلو غير الكراسة كراسة كراسة. شو هادو لعبوا صغارين 16 دولار. Tigre géant. دابا غنمشي لدولاراما. المهم انا حاولت نركب معكم شي حاجة اللي عجباتكم au cas où، ما عرفتش انا واش les prix ديالهم raisonnables ولا لا. المهم حاولت نركب معكم كلشي وانتم تشوفوا. جبرتوني جيت دخلت دوزت حدا Renaissance ودخلت نشوف شي العاب وشريت هادو نمشي للدار نوريهم لكم. الصراحة دولاراما بغيت نجي لها صافي. ها نتوما دولاراما جابتكم الجديد. ما حنا على السوشي، ما كاين كل نهار السوشي في الدار. ها نتوما 5 دولار. بنات غنشارك معكم واحد الموس خطير خطير بزاف، واعر. اول حاجة ما كيحفاش مرة، ديما ناضي. عرفتو يديك يقطعوا لك top top. غتشريوه ما عمركم غتندموا عليه. انا يلاه كان عندي ومهرس وقطبي مهرس وكانت ساله من دولاراما، يلاه جابوه داك النهار. شريت واحد في الكحل كيحمق، فيه الالوان، فيه الزرق، فيه الحمار، فيه الكحل، واعر بجد، حسن من هذاك الموس اخرين، حيت معدل بحال واقيلا رخامه ولا السيرة، والله ما نعرف وين ديك ال matière هادي. واعرة بزاف. هادي مزيانه. شوفوا كنت déjà وريتها لكم حلوة، يلاه جابوا هاد الرامه هادي. شوفوا هاد الشبيكات poubelle فنين. شو هاد الطيسان ديال القهوة جابوهم من دولاراما. كاين هاد حتى فايده نسبريسو ولا اكسبريسو، القهوة en général كاين كل بواطه فيها هادو. كاين هادو صغارين كيجيو باليدين، كيجيو مزيان داك الشكل اللي كيجي غارق. كاين هاد le style هذا اللي كيجي بلا يدين وكيجي طويل، هادو صغارين هادو طوالين. كاين هادو ديك اللي كيجيو ستيتوين بلا يدين، وكاين هادو اللي كيجيو مغطين فنين. Les pique-niques les barbecues صافي جا وقتهم. Alors دابا هادشي كلشي ديال البلاستيك باش كتخرجوهم في يدك ما كيتهرسوا ما والو. دولاراما قلتلكم الرجال هادشي العام اللي فات، ولكن المهم هادشي مزيون. Les plateaux فيهم كتعمل فيهم les fruits، عندهم الغلاقه ديالهم واعرين بزاف. Les bols de salade ولكن بلاستيك باش تخرجهم ما تهرس لك حتى شي حاجة. هادشي كلشي ديال البلاستيك اللي كتشوفوا هنايا، كيسان ديال العصير بلاستيك، هادشي ديال البحر اللي ديال الصغار، piscine بحر. جيت عاود نشوف شي حاجة هنايا على قبل العيال، نتوما عارفين ما جبرتش شي حاجة intéressante الصراحة. شريت هدايا mais super jeu. المهم دوزو لي هاد ال week-end، شحال ما عملت لهم des activités vraiment مرة شحال هادي vraiment ما شريت والو. كنت باغا زعما اصلا غير درت حاجة خفيفة، شريت هاد les couleurs خصني نبدا معاهم عاود في les activités القراية وداك الشيء. المهم تنمشي نوريكم هادو كاينين جدادين حلوين مزيونين 5 دولار، تقدروا تستعملوهم في اي حاجة، ماشي زعما غير في تقدر فيهم les noix، تقدر فيهم ما عرفت، المهم اي حاجة. حيت كاينين في هاد ال côté هذا ديال ال décoration، راه هما عاملين على اساس décoration، mais تقدروا تستعملوا على بزاف الحاجات. المهم الصراحة كما قلت لكم اصلا دولاراما هاد المهم داكشي العادي دائما وصافي، ما كاينش شي جديد. $1.50 $1.50 $1.75. انا خرجت من دولاراما ما مشيتش بار الطوبيس ولا ما نمشي رجلي نضيع الوقت، عندي الشغل في الدار. وتاع الطوبيس راه هو باقي 10 دقائق ويجي الطوبيس. كنستنى الطوبيس. بارتوني راجعه بحالي في الطريق علينا نوصل للدار. الصراحة الخرجه كتفوج بوحدك. انا عارفه بزاف د البنات ما كيقدروش يخرجوا في الزق، بزاف البنات ما كيقدروش يخرجوا، البنات يخرجوا بوحديتهم، خاطر البنات ودوروا وفوجوا وتخرجوا بحالكم في الدار. عرفتوا فاش كيسالي الثلج كيفاش كتكون عندنا في الطريق، حاشاكم خامسة، التراب كيبقى يتهادى والزبل كيولي معجون في الارض، وشي فهمتوا كيكون موسخ، والزبل قلت لكم كيتعجن مع الغيس مع التراب. شوفوا دابا وصلنا للدار. شحال ولا عندنا شنو boîte aux lettres ديالي، واش فيها شي حاجة؟ شي واحد الورقة. بسم الله. اوبا عرفتو كنخلي القران نخلي القران في التلفاز ونخرج. الله لا راحة. فتحت البالكون نخلي الدنيا تشمش تبرد تهوى. ودابا هيدا نبغي نوريكم شنو شريت. الصراحة ما شريتش شي حاجة اللي هي كبيرة. شريت بيتزا هاد الايامات كاملة، وانا انا اصلا بيتزا من الاكلة ديالي المفضلة، يعني البيتزا ما كنتقاومهاش. alors البارح كنت واحد الطريف دوقني الزوج ديالي وبقات والو داك هاوي طريف بيتزا، قلت ما غنشريها نعملوها في الليل نتعشاو بها زعما في العشية. هادي شريتها من Tigre Géant، هادوما من Dollarama. بنتي غادي نبدا نخدم معاها، عرفتو حمقتني ما بغاتش مرة زعما ما بغاتش مرة كتعلم ديالها ثقيل، زعما هي راسها خفيف وكتعقل على كلشي، غير هي ما المهم خصني نركز معاها شوية. هادوما ليلى ولا بني، المهم جوج بيهم اصلا نفس، واخا بيناتهم تقريبا عامين ولكن نفس الشيء ماشي مشكل. راه مشيت منها هادو اللي قلت لكم، وشريت منها هذه التورتيه، شريت ليهم les couleurs عندي ها، وشريت هاد الجوجه ديال هاد الشوكولا غير باش انا الصراحة الله السقاطه حيدتها لهم، يعني ما بقيتش كنشري دوك. كنت ضاقات على الفيديوهات ديالي غير مؤخرا ماشي بزاف، كل جمعه كنمشي كنعمر ما بالسقاطه وكنجي، ما بقيتش نهائيا الايام كلاو السقاطه بزاف وصافي قلت لهم c'est fini. وعاد دخلت نقرا على هذا الشيء زعما كيفاش تعلم وليدات تعلمهم ويسمعوا هذا. قال لك ما خصوش العيال ما خصوش ياكلوا الحلاوة لان كطيهم فرط في الحركة يبقاو يلعبوا هذا، فهمتوا كيفاش. المهم صافي جيت هذا شريت من Dollarama Tigre Géant، شريت هاد les fruits فنين كيف ما قلت لكم رقيق وحلو كتاكل 4 5 مرات فني. شريت الخاص كنت محتاجه سلالي، وشريت هاد الخبيز ديال هذا ديال muffin anglais، ياك. شريت هاد ال fromage، واش muffin anglais ولا muffin muffin anglais. وشريت هاد الفرomاج، وشريت la sauce tomate ديالي المعروفة الصديقة ديالي، شريتها غير 4 د مويطيشات لان تنتقدى التقديه دابا غير تسالات لي معاها. شريت التوت بنتي كتحماق عليه كيحمقها، وشريت واحد الخيارة. تعرفوا ال week-end خصني ضروري يكون العيال كيبقى في الدار كيجي من الجوع وصاد من ويديا تفيت فات. ومشيت في هذا مشيت Renaissance، شريت هاد اللعبة هادية ديال les alphabets ب le bois، المهم زوينين عجباتني 3.85. وشريت هادو les contraires عجبوني وحسبتهم وزقوا كاملين، يعني كاملة مكموله. انا déjà عندي هيدا ولكن بغيت حاجة جديد مع زعما rapide lent زعما كيضحك كيبكي، فهمتوا كيفاش les contraires. وعاود نخدم معاهم هاد الايامات هادو صافي. هادشي اللي شريت حقيقة ما تقاتش عليا بزاف وباش ما نعيقش عاود. المهم داكشي اللي محتاجه وضروري هزت من عندي، واخا تكون محتاجه جوج حاجات غتشري 10. المهم بعدا ما عيقتش بزاف صراحة هاد المرة. صافي قلت لكم خصني نبدا عاود نرجع للروتين ديالي les activités مع الوليدات. دابا الصيف ان شاء الله ربي يعمدو نعملو خرجات. هاد الايامات كاملة كنخرجوهم مرة في الصباح قبل ما نديهم garderie، كنديهم من ال parc يلعبوا وكينشطوا، عاد كنديهم garderie، وبعد مرات في العشية ça dépend خدمة دراجتي. alors المهم هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الفيديو، شجعوني نرجع للروتين ديالي. راه بديت كنعكس كنقول صافي وقيلا نوقف هادشي وهذا، وانا اختي نعطي بناتي يتفرجوا شي حاجة مزوله مع وطا وانا كنصور، فهمتوا؟ شجعوني ما تخليوش داك الشيطان اللي فيا يغلبني. نرجع للروتين ديالي، القران ديالي، نرجع الصلاة الحمد لله. مورا رمضان كنت والله ما كنت كنوض صراحة الفجر. ايوا صافي هاد الايام الحلف تبلق. شنو التفريه هادي الا الصلاة ما فيهاش تفريه، الفجر ضروري. صلاة الفجر راه رحمه من رب العالمين والله العظيم، واحد الراحة واحد الفرحة واحد النشاط ما كاينش الحمد لله بحالو. فالمهم ما نطولش عليكم، نتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد la vidéo ويعجبكم الدورة اللي عملت معكم، وما تنساوش خليو لي commentaire ديالكم المزيونه وخليو لي j'aime ديالكم وشجعوني هلا شجعوني. يلا السلام عليكم، bye bye، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو ماجي. bye bye عليكم، السلام.